يا حبيبي يا حسين، شفعنا يا حسين، إنه ولهنا يا حسين، ندخل الجنة. يا حسين، احفظ ولدنا. يا حسين، حسين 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 حسين. يما عباس، تعال دا ادزك. ها يمه. عيني، دا ادزك تروح تجيب لنا خبز. اليوم وفاة العباس ابو فاضل. سلام الله عليك. ابو راس الحار اللي ينطمراد. يا عباس، تروح تجيب لنا خبز وتجيب لنا جبن وتجيب لنا خضرة وتجيب لنا حافظات، حتى اسوي للبنات لفات وزعن الخبز العباس. ذولا بنات اخوك، سويت لهم قرايه على العباس ابو فاضل. خادموني. عيني زنوبه، ريان، تعالوا، اليوم اكو قرايه وبيها توزيع للعباس ابو فاضل. حبابين، لمي صديقاتك حتى قرايه وخبز العباس. يلا يمه، لعد انا حروح للسوق. روح راح اروح عيني. اجيب لك الجبن والخبز عافية. الحار عافية بابني. والخضره والحافظات مع الخبز عافية. العباس. عافية يلا أبو وليدي، يمه. عافية عيوني. يلا يمه، صار. عطروا أنفاسكم بمجلس الإمام الحسين بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يما عباس. ها يمه. تعال ساعدني وياي. اي يمه، هاي الصينية جبت اياها. اي عيني، داخلي لفات بيها. ماشي. حطها هنا عيني. ماشي ماشي يمه، صار يمه، اشتغلي يمه وانا اساعدك. اي عيوني. هاك يوم. جيبي يمه جيبي. دخيل العباس ابو فاضل يعافيك ويشافيك. والله اديك يمه، والله إي يطول والله يا بعمرك ويعطيك عيني. الصحة والعافية. هذا العباس ابو فاضل الطاير مراد. يا الله يا الله، هذول البنات الصغار نعلمهم على نهج الحسين. اي يمه، اكيد. حتى يطلعون بنات ناضجات ويعرفن حسينيات. ان شاء الله يمه، الله يطول بعمرك ان شاء الله الله. يخليك يا امي. الحسين يحفظك ويوفقك ويعطيك الصحة والعافية، يخليك خيمة عندنا يمه. نياله اللي يشتغل للحسين، نياله اللي يشتغل لأبا عبد الله. بنات، تذكرون بذاك المجلس الفات وفاة الإمام الحسين عليه السلام، إنه من طردنا بنات الاثنين من ضحكوا بمجلس أبا عبد الله الحسين، صح؟ صح. اليوم ما أريد ولا وحدة تضحك ولا وحدة تحكي الثانية ولا وحدة تقول هذا لبسك ما حلو وإيع وما أدري شنو. حنقعد بمجلس أبا عبد الله الحسين، نقعد نلطم، نكمل، نروح ببيوتنا بأمان، صح لو غلط؟ صح. يلا خلينا نبدي المجلس. بنات، أنا سماعتي خلصت شحن لأنه كنت بمجلس أم حسين، فراح أقرأكم بدون سماعة. عباس راعي الشام طبهم شيخ الميدان، ثابت بعلومه ويرهب يوم الما رفت عينه، سمعوا رجله على القاع ماتوا قدامه بساع، صاحوا له تخيلك مو قد حيلك والموت بيمنه، طب شايل رايه عباس مخطوطة بآية عباس، حي على الموت والكل تشوفه، صاحوا له الكافل عباس، وانا لكم نازل عباس، عباس طبها ورعد بيك وصاح ها حيهم، موته وصل للخيم وبصوتك اثر فيهم، والمات بالمعركة ما فرز من حيهم، رد شايل جربة وخير شرب من عدها الطير، ثبت هالخوة وفعل سوى وحل بكل تفسير، ينقط حنية ابن البدوية ما رخمتونه، عباس راعي الشام طبهم شيخ الميدان، ثابت بعلومه ويرهب يوم الما رفت عينه، سمعوا رجله على القاع ماتوا قدامه بساع، صاحوا له تخيلك مو قد حيلك والموت بيمنى، رحم الله والديكم. يلا بنات قوموا تفضلوا للوقفة، عمود اروح اشحن سماعتي لان عندي بعد ساعة مجلس البيت ام حيدر. شيلي السماعة والطبلة. يا عباس جيب الماي لسكينة، يا عباس يا عباس جيب الماي لسكينة. عباس يا عباس جيب الماي لسكين، يا عباس يا دخيل عيونك، يا عباس يا دخيل عيونك. كافل كان بدرا وابتسم، وصف عاجز عنه القلم، لولا رحمة من قلبه صار كل دنيانا عدم، لو ما عيون العباس يا الله ما خلق ناس بالعالم. بالدنيا كل شي موجود مخلوق من ماي الجود، حتى آدم حتى آدم الله سوى جفوفه، الله من جفوفه سوى كل شي نشوفه. قبلة المشاية بالزيارة نطوفك، يا عباس يا دخيل عيونك، يا عباس يا دخيل عيونك. نهر هاشمي علوي منه كل شيء يرتوي، عين لا يضاهي لونها كانت بالحسين تنتمي، وعباس شايل لك عين حلوة وصفن بيها حسين خيعونك، لو يوسف بوقتك كان يسجد قبالك خجلان لعيونك. يا عباس يا دخيل عيونك، يا عباس يا دخيل عيونك. رحم الله والديكم. نور عيني يا حسين، يا حبيبي يا حسين، شفعنا يا حسين، إنه ولهن يا حسين، ندخل الجنة يا حسين، احفظ ولدنا يا حسين، حسين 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 حسين. رحم الله والديكم. اوقفوا مولا، خل اروح اجيب لك خبز العباس. امشي عيني شوي استعجلي، عندي مجلس بعد ساعة واروح اشحن السماعة تعبانة. تفضلي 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 مأجورة. مأجورة. تسلمي. تفضلي تفضلي تفضلي. مأجورة مأجورة إن شاء الله. تفضلي تفضلي. مأجورة إن شاء الله. مولا الجمعة أو تعالي نوزع حليب وكعك. ماشي عيني مأجورين إن شاء الله. يوم الجمعة واقفين باب بيتنا حنوزع حليب وكعك.